سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كثيرا، ولك الشكر والإحسان كثيرا. اللهم لك الحمد بما خلقتنا وهديتنا وعلمتنا وفرجت عنا، لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي سبحانك ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، ولا تخزنا يوم العرض عليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من بسط العباد له الأيدي بالذل والضراعة، وتضرعوا إليه بالذل والانكسار في هذه الساعة، اللهم نرجو رحمتك، اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك،
إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لا إله إلا الله العظيم الكريم، لا إله إلا الله الحليم العظيم. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم اقض حوائجنا، اللهم اشف مريضنا، اللهم ارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. إلى سعة عفوك مددنا أيدينا، فلا تولنا الحرمان ولا تبلنا بالخيبة والخسران. يا أمان الخائفين، يا أنيس المستوحشين، يا جليس الذاكرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، رفعنا أيدينا إليك وذلنا ظاهر بين يديك، نسألك سؤالا واحدا، سؤالا عظيما، سؤالا واحدا، سؤال من خضعت لك رقبته وذلت لك جبهته ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه، وفاضت لك عيناه. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من ينزل إلى سمائه الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول سبحانه هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه. اللهم نحن المذنبون بين يديك، المقصرون الخاطئون المعترفون، مددنا أيدينا إليك وفقرنا ظاهر بين يديك. أمن بغناك على فقرنا وبحلمك على معصيتنا، لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا أو قصرنا أو فرطنا. اللهم اجبر كسر قلوبنا يا جابر المنكسرين، يا حبيب المحبين، يا أنيس المستوحشين، يا رحمن يا رحيم، يا من يستحي أن يرد يدي عبده صفرا خائبتين. اللهم أعطنا ما سألناك وما رجوناك وفوق ما سألناك يا رحيم يا رحمن. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو
عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إن كان في سابق علمك أن هذه الليلة هي ليلة القدر اللهم فلا تحرمنا أجرها. اللهم فلا تحرمنا أجرها. اللهم فلا تحرمنا أجرها واجعلنا ممن استجيب دعاءه فيها. واجعلنا ممن كتبت عتق رقابهم من النار فيها يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.